ولا بيتزا معليش دقيقة. Oui, j'arrive. Oui, السلام عليكم. بابا شري وحده بيتزا. يا ما صرتي ما تاكلي، تبغي بيتزا الحامضه. شو بيتزا حامضه خويا، انت مريض ولا لا؟ انت راك حامض ما تشعر مالك الحاج. انا راني كنت تلحس لي هنا غير الملح. يا الشيطان، الحاج راك كبير لا ومامو تقول لي الله يعاونك وخدم ولدي على روحك ولا ترى تخون. كبير بالبصل. مالك الحاج. كبيرة، ما انا مانيش كبير. بيتزا. درب صوالح درب. شو لا؟ درب صوالح وروح. ياك انت ما تاكلي فيا. تما راك طيح بينا الحاج. انت ما تاكلي. طيح بينا الحاج. بيتزا هذه مالك الحاج، ماك تشوف فيها بيتزا؟ حامضه مالك. حامضه على دوقها ساعة ربي. هذا ضربه دوقها هنا تروح ديك كوما. تطلع تشوف الكوما ويدوك اياه. ولدي نوض. يدوك يكفنوك. نوض نوض. روح روح. تدي اختي؟ لا خويا ما نديش. ثاني لا ندير على الضمان. كبا قلنا كاع la vue تاع البحر. عمل تهدري عمل هذا بقري الاحمر هذا عمل تهدري وفيرة بوط وفيرة بوط. ولدي نوض نوض ولدي نوض هضر معاهم. شنو نهضر مع هادو القهويين؟ لا ابويا الشيطان هذا لو كان تهضر معاه غادي يلصق فيك. خرب بلعونا كلش، جينا نتمتعوا ولا جينا نديري رانا في سوق. تتمتع روح الخارج تمتع. لا تمتعوا هنا في بلادنا والبحر وكل. مالك نوض تفاهم معاهم. غادي عليك دير لي هكا بويا، على دير لي فنش علاه شيت انا الرياح ولا ندابس. ايوا غادي يهضر لي هضره عيانه، غادي يطيح لي ال moral، غادي تخسر لي la journée. صاي ولدي ولا يحكم فيا دروك والله لا غاية دروك. وعلاش جبتكم معايا؟ ايش نطقك انت؟ انت كل خطره ديري لنا النش. نقسم لك بالله لا غادي نعوم. واه بوطو ما سمعش الصوت بصح نعوم بالقص. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. خويا بين سقسيك معليش، حنا عباد خلقنا ربي، حنا رانا نشوفوا في البحر، بصح دروك من درت لي هذا ليزار شنو نشوف في ليزار خويا ماشي عيب. اودي روح اودي هذه بلادي صاحبي وين نروح؟ الله يهديكم اسكموا رواحكم شوية اتقوا الله. اودي روح روح روح. مقبول على بالك. غير وصلتني نهضر معاهم. بويا شا قلت انت؟ قلت des animaux عنده بوط في راسه. animaux على بالك سوا الدراهم. هادو بني ادم. ماشي بني ادم، cannibale. انا نقول لك حاجة والله ما نريحوا غير نعطوها بويا ساعة. نعطوها؟ والله غير نعطوها. عجبتكم؟ عادي ما كان لا بحر لا نعوموا في السبخه. انا موالفين بالقلتها. والله العظيم القلتها ولا هادو العباد. يلا.